هاي اللحية هاي. بيا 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 حال الزيال مضبوطة. بعد انت شايف. بيا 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 بيا. شوية اوقف بس لا تتحرك ترى من يبس مو زين. شوية بس شوية، خلي لك جر، خلي لك عيني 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 عيني. احترمك من عينك. شوف الجر. صلوات. شنو هاي؟ بالعافية بالعافية. هاي الزان مساج شوية. بيا بيا بيا. تستاهل كل الخير. اقول لك الموس يبدا تستعمله. جيب. يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا ابا. هاي خوش مساج على رحم الله والديه. يا ابا. من تنشف. يا الحمد لله الحمد أقول لك لله. يا ماضي لا تحكي. لا ما اريدك انت شنو يا ماضي. تتاثر، بس خلنا نسوي اثر هنا. لو عديك. يا ختم الوحدة حتى. اي هاي دائما تحك هاي. اخي القشرة قشرة اكلت راسي. قطعت القشرة. ايه شنو هاي؟ شنو هاي؟ اقول لك اشعه برودة. إي هاي القشرة هاي رحمة الله والديك. ايا بيا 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 بيا. اقول لك ماضي شنو هاي طقيت براسي؟ بيضة بيضة. اي على مود القشرة؟ لا ها؟ مش اني لازم يعطي لون شعرك، ما له قاعد يعطي، خبطته ويا الجل بيضة وشوية خض بدون بطنج، ما شاء الله نفاق سرح هسه رحم الله نبت بساعة. اي هاي هاي شنو هسه بدون قشرة، هاي قشرة مال بيض عندك انت. الحمد لله تستاهل كل الخير. رحم الله والديك. انا افرح لك. شو اسوي؟ يروحون المنير. ليش يروحون المنير؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ هسه بده يطلون وجهك، هسه من تطلع ما يعرفونك، يروحون لك ابو بيض. يحرق يحرق شنو؟ ما يحرق هسه، هو كان سيم شعرك. شوف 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 هسه قام يتلبس. صلوات صلوات كافي هسه كافي. منير يروحون له وانا ما اخلي شيء ما احطه للمواطن. انت منير هذا الحلاق يروحون له ليش يا ما عليك منير هذا ولا الشاب يجون الشباب. وانت خيرة اهل البلد وكبارها يجون. انا شنو قصرت؟ حتى الشيخ يجي زين يمك. انا ما قصرت وياك. بيض ليش اجي يمك لعد؟ جور لبيت تقريبا غلاف كلها، مرات اجيب حتى من الجوارين. الحمد لله تستاهل تستاهل تستاهل. لا تفتح عينك. انا وين هي عمك مو راس اسوي. اقول لك اخوي اشوف شريصة الشريص. ها شريصة؟ اي استعطيني الصبر. عيون عيوني عيوني عيون عيون العالم من عيوني. الله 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 من عيوننا. هلا هلا وهلا الله الله. هسه اسمح لي. ولك السويت. اسمح لي، اسم الله عليك، اسم الله. لا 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 هسه من تكفى قل لي. صلوات. افتح يا سمسم. ايبا وينك انت؟ بس عيوني راحت. اقول لك ما ابغى انا. لو اخوي اقول لك عيونك وينها؟ هاي البيض كله شوف، بس هاي الصفحة صارت بيضة. اقول لك عندك طبقه. لا خليني ارجع.